السلام عليكم الاخوان. الا كنتي عايش في تركيا ومخرج ال kimlik ديالك على شي عنوان ديال شي مدينة اخرى من غير اسطنبول، فما ننصحكش انك تبقى في اسطنبول نهار 24 في هذا الشهر. علاش؟ نهار 24 في هذا الشهر غتكون واحد الحملة مشددة على الاجانب اللي عندهم kimlik بعنوان مدينة اخرى وعايشين في اسطنبول. هادو كاملين غادي يرحلوهم ابتداء من نهار 24 في هذا الشهر هذا. لذلك غادي نعاودها، اللي مخرج ال kimlik ديالو في شي مدينة اخرى من غير اسطنبول من الاحسن ما يدورش في اسطنبول نهار 24، sinon راه ما غاديش يعقلوا عليك. une fois يلقاو في ال kimlik ديالك في ال contrôle اللي كيديروا ال contrôle، كيلقاو ال kimlik ديالك في عنوان واحد اخر من غير اسطنبول، راه automatiquement غادي يديوك مع السوريين وغيصيفطوك للحدود سوريا. راه كيف ما كان نوعك ما عندهمش، هما ما كيفرقوش بين هذا وهذا. طبعا السياح ما كنهضرش عليهم لان هما عندهم باسبورات ديالهم ما كيهضروش معاهم. كنهضر على الناس المقيمين اللي عندهم kimlik، بطاقة ال ID، الهوية. فالله يرضي عليكم، الحاضر يعلم الغايب، والناس ياخذوا هذا الامر هذا بجدية، راه ما كيلعبوش في هاد الامور هادو. والله يسهل على الجميع. السلام عليكم.